T'as eu du mal à te réveiller? Voici ce que t'as raté ce matin entre 7h et 9h. Alors هاد الصباح غادي نهضروا على الكريتيك. الكريتيك حنا كنطيروا في كريتيك. رياضة المغاربة الأولى. اسكو هضرنا عليه في البارح ولا ايير هضرنا على الكريتيك درنا روبورتاج على الكريتيك. مي سي فري كو حنا دي فوا اون كريتيك شي حاجه اللي وحنا مازال ما عرفناهاش ومازال ما شفناهاش وما كتلاحظش بان حنا كنعرفوا نديروا تو لي ميتي دو موند. اسكو ملي كنكونوا نتفرجوا في ماتش ديال الكره ما كنبداوش نكريتيكيو المدرب ولا اللعابه. وي ودخل ماركي انت دخل عطي الخطه انت ودخل يلا زيد اجي كتلقى فرا كنتي كريتيكي. نزل يلا نزل وريني اش كتعرف دير. ولا دي فوا ملي كيكون واحد غادي في الطريق لا ذاك المهندس كان الطريق خصو يدير لها بحال هكا لان ما عرفش كيفاش وما فهمتش علاش دار لها علاش داروا هاد البوله هنا. ولا ملي كتدخل شي عرس عاوتاني الكريتيك هذوك بوحدهم تبقى تاكل تتعيا مي كان نوت سورت دو كريتيك. وي علاش خلي الناس كيسمعوا الاغاني ما كاين ما كيعجبو والو حتى حاجه كلشي ما عندوش السيد لارتيست مسخسخ وفرحان وجا ستوديو وجايب مع لي زارتيست وفرحان ومخلص فلوس وكاين ستوديو وكاين لي ميوزيسيان اللي كيخرج تيتر وانت ملي كتسمع داك التيتر عيان كيف والو عيان باسل تشدكم باسل حامض واو الوغ اسكو حنا كنطيروا في الكريتيك واش كتعرفوا دي جون ولا نتوما نيت كطيروا في الكريتيك وفي كومون ديال الكريتيك بالعربيه الدارجه الدارجه لا عندي بالعربيه الفصحى شناهي؟ الكريتيك بالدارجه اييه الانتقاد وي لو فان النقد النقد ان فيت النقد سي كونستركتيف. علاش سي كونستركتيف شنو الفرق بين النقد بحال ما سمعت الكلمه ديال الانتقاد نو اتون النقد هو النقد سافا نقد بناء ونقد هدام دونك النقد فوالا انتقاد مي اون سون فو حنا علاش كندخلوا راسنا زناقدين. الوغ 05 22 36 10 36. السلام عليكم سي عماد. كي داير سي عبد الله كلشي مزيان؟ داير بخير لاباس عليك؟ كي داير ليكيب كلشي مزيان؟ ليكيب لاباس عليها وانت لاباس عليك؟ صافي الحمد لله. كي اخبار على كيم؟ كي دايره ليكيب اللي عندك في الدار انت؟ صافي الحمد لله. لاباس عليهم؟ اخبار على ليلى كيم؟ كيما راه كتحط صوره في فيسبوك بان راه كلشي مزيان وكتاكل مزيان هذا هو المهم. توحشنا بزاف دابا تيرمون كنبغيوها يعني ولفناها دابا واخا ما كايناش كنسمعوا صوتها. مجوج سي عبد الله؟ نعم مجوج؟ ما عرفتش. جا نوار و بلان يا با دو غري. ناري لو ماليز البوغ واش بصح انا مجوج ولا ما مجوج ما الله ما حيت سي فري كو دي فوا كتكون اون كوبل ياك كتكون انت باغ اكزومبل لا بيرسون معاك اون كوبل هي ما فراساش بانك انت ماشي معاها. لا جيسكا انا فوق راه ما مجوج. فوالا ولكن علاش بديتي كتفكر واش هذا كنحسبوه جواز ولا نحسبوه خطبه ولا تصاحبه شنو هو هذاك ما عرفناش شنو. الو عبد الله قول لي عبد الله الكريتيك شنو نظرك في الناس اللي كيكريتيكيو بزاف ومنو بوتيتر انت كتكريتيكي؟ نبداو ديجا في كريتيكيو ليلى كيم نبداو بها هي الاولى نيت نبداو بكم نتوما. ماشي مشكل مرحبا واخا هي ما كايناش زيد مرحبا. النميمه ياك النميمه ما مزياناش خصها تكون نورمالمون. في لا فاسون ديال الهضره كتعجبني لا فاسون ديالها بزاف. راه كريتيك يقدر يكون زوين يقدر يكون خايب. نتوما انا كنهضر على مثلا باغ اكزومبل ليلى كيم ملي كتبدا تهضر على لا ميتيو bon on va se réveiller avec 7 درجة avec 14 درجة. à Rabat il va pleuvoir بزاف ديال الشتاء. فدوى كتضحك انا دايز لك. بون ابخي ندوزو الفدوى سي بور باغ عماد كيسولها اون كيسيون. بون الفدوى شنو درتي مع عمرك اليوم بارابور ا سا؟ En fait, tu sais quoi, en fait, il y a ça, et puis, en fait, c'était ça, mais voilà quoi. عندنا الفرنساويه بزاف شيطه. صباح الخير احمد. وين سي عماد؟ صباح الخير خويا. كي داير سي احمد كلشي مزيان؟ صافا ميرسي بوكو. رضا الطياني تعطل شويه 11 مينوت لا شونسون. لا 6 minutes et c'est vrai que tu as raison parce que au fait هو كان كاري ستوديو وضرب الاغنيه كيعاود فيها 2 3 فوا. لا هو كان فهمتي واحد القضيه ودابا كان كاري ستوديو وكان كاري سي فري كان كاري 10 دقائق ستوديو وبقى كملها ما تفكش واخا الاغنيه سالاتها بقى كيعاود باش يكمل داك فلوس هو صافي. اخي انت هو عزيز علي الباستينو بزاف. سي احمد احنا بدينا في كريتيك دابا دابا احنا دخلنا بدينا كنكريتيكيو في رضا الطلياني. شوف عماد عرفتي شايت لك وي اقسم بالله بغيت كريتيك. يلا اش بغيتي دير بغيت كريتيك انت. مرحبا بيان سور مرحبا الله يودي. واش شديتي يا صاحبي احمريتي شويه مالك؟ لا ما يمكنش انا راه فهمتي ما كنتصنقش اللون ديالي ما كيسمحش ليا باش نتصنق. شوف هاد الوقت
اختي ما تشدش ما حمارش اختي. حاشاك اخويا حاشاك لا باقي هو لا حاشاك ولا شو غولجي فوالا سا باس ميون ان فرونسي حيت بالعربيه كت خويا ماشي جو با كريتيكي غير بغيت نهضر مع فدوى قبيله قالت لك واحد الكلمه زوينه كيقولوا لها مستوها والو ما مستوها والو. لا هو قولها لهم قابزه مزيان جو توجور الى قابزه ما ميرسي بغيتي بوكو. مع العروبيه كتمشي مع الفاسه كتمشي مع كلشي كتسكنها. سي جونسي. لا راه هي بحال لك بوبريس اللي كيتبدل لي اللون. لا ماشي بوبريس لا ماشي لا كروكوديل لا فراسك عندي بارلون دو بوبريس اللي كيتبدل لي اللون يقول لك كاميليون. فراسك تحطيت واحد النار على فوق التلفازه كانت خدامه الاولى هو يتسطى تسطى مع داك الكولور اللي تفليبا تبدل لي اللون سورتو كانت الاخبار كنضر من شي سلام. انا حسن. صباح الخير حسن. صباح الخير والربح. صافا سي حسن. صبارك اختي بخير. الحمد لله الله يبارك فيك. انتم لاباس؟ هذا حديدان ولا؟ لا هذا ولد خالته. هذا حسن. مرحبا. قول لي يا حسن كريتيك. نعم كنهضروا على الكريتيك هذا الصباح. بغينا نهضروا على الكريتيك ديال الكره. مرحبا. هما بغاو يجيبوا المدرب هما ما لقاوش. دابا حنا بغينا نكريتيكي ودابا حنا اللي كندخلوا نتفرجوا. وي حنا اللي كندخلوا نتفرجوا ونحطوا داك الاموال ديالنا الضعيفه ما كنلقاو سيدي ما كنلقاو لا مدرب ولا هم يحزنون. وكاين واحد القضيه دابا انت ملي قلتي دابا انا كنحط الاموال ضعيفه وكنمشي وكنلقى والو وكتعاود تجي مره اخرى بطبيعه الحال لان الوطن هذا دابا كنهضروا على المنتخب. اي دابا الوطن هذا الحتميات كتجعلنا باش نمشيو لازم ما نمشيو نساندوا المنتخب الوطني. لا وصولك يا حسن. نعم الوطن كاينه في المنتخب ديال الكره ياك صافي ما كتمشيش تشجع المغاربه في التنس ولا في لا التنس هاي والله العظيم الا التنس تبارك الله عليهم باسكيت فرحونا بعدنا ما كريتيكو فيهم نسكتوا ياك صافي الدراري زوينين وصغار. لا خطرات يفو با كون كريتيك بور ريان دي تو. حيت سي فري كاين اللي يكريتيك جوست بور كريتيكي زعما ماشي لا دابا حنا شوف انا اخوك في الرياضه ما عندك ما تقول لي شكون اللي لعب هذا نقول لك شكون. واخا شكون هو غنمشي معاك البطوله الاحترافيه برو ياك زوينه البطوله الاحترافيه برو. الوغ في الدوره الثالثه ياك لو كاتريام كارطون جون اللي تعطى لجمعيه سلا شكون هو اللي خدا الكاتريام كارطون جون في الدوره الثالثه في الماتش ديال جمعيه سلا ومع من لعبات جمعيه سلا في الماتش الثالث في الدوره الثالثه؟ سير بيا حسن عندك 3 ثواني. هذا القضيه هذا حتى ما عنديش. وكتعيط لنا سميه من فرنسا. صباح الخير سميه. يلا جاوبتوني. هاك احنا بدينا صافا سميه. ودابا شحال 6 دقائق و43 دقيقه ودايرين لنا او بليس اتس ريلي مان. شرحي لي كيفاش 6 دقائق و43 دقيقه. بغيتي نفهم سميه ديك 6 دقائق و43 دقيقه مازال ما تفهماتش ليا. وانا كنتسنى دونك 6 دقائق و43 دقيقه وانت كتسناي. وانا 6 دقائق و43 ثانيه. دابا باش نلعب خلينا زعما باش تزكي معنا باش الوغ سميه مرحبا بك. ربي يخليك. كي دايرين نتوما لاباس عليكم؟ صافا. من مدينه كتعيطي لينا؟ كنعيط لكم من انسي. منين؟ من هاوت صفا. منين؟ ما سمعتش مزيان. من انسي فرنسا في هاوت صفا. داكو مرحبا بك ان توكا معنا. الوغ الكريتيك حتى في فرنسا راه كاين الكريتيك اون كريتيك بزاف في فرنسا اوسي. انا كنكريتيكي واخا كنت في المغرب. دونك فين ما مشيتي انت مالغري كتمشي من بلاصه لبلاصه الكريتيك فيك زعما. انا الكريتيك ميم ولدي ايمات الصغيور يلاه عنده عامين ونص. ميرسي. وي ما خارج من حنا بالكريتيك وبنتي عندها يلاه 3 شهور. اتو كيفاش دابا راه كنكريتيكي فيها. بديتي كتكريتيكي في ولادك. كريتيكي اي جيم با كوم كريتيك. وهذه ماشي مزيانه دونك سي با فير بلاي. نو سا سي فري جيم بيان كريتيكي لي زوتر و جيم با كوم كريتيك. باغ اكزومبل شنو هو الكريتيك اللي كديري اللي كتقولي؟ كلشي حتى حاجه ما عجباني والو. شو عندي واحد الكريتيك. وي زيدوا شي رقم التليفون من هذاك 36 10 36 زيدوا شي حاجه اخرى باسكو راه كتسمح هنا منا باش نشكر لكم. لا هو نورمالمون سي لين جروبي راه ماشي غير لين وحده. وي جو سي سي لين جروبي مي كبروهم شويه. صافي ما يكون خاطرك يا سميه. صباحكم مبروك. 7h 9h. بعد في الراديو ça te change le réveil. الوغ غنسمع نهضر لكم على واحد لو سونداج اللي كيهضر على لي بوز
في الخدمه سادير ملي كيكون عندك اون بوز في البيرو باش تمشي تغدا ودير شي حاجه كاين واحد الستاندارد اللي تيهضر على الناس شنو كيديروا في ديك لا بوز ديالهم في لي بيرو فازومبل الفدوى دو ستاندارد شنو كدير في لا بوز ديالها ميزا باغ تهضر في ستاندارد ابار سا كنديروا دي ريونيون في تواليت انا والدريات مي سي فري هاد القضيه ديال لي تواليت باسكو دي فوا ملي كتكون باغ اكزومبل في كافي ولا شي حاجه ومعاك جوج ديال الصديقات علاش ملي كيتنوض شي وحده تمشي لي تواليت حاشاكم كتمشي مع الاخرى كيمشي معاها القافله علاش كيتمشيو بجوج ما كاينش ما فهمتش علاش الهضره كتحلى في تواليت علاش الهضره كتحلى سي ان اندروا كلو مجموع كتهضر الهضره كتبقى بيناتنا tu vois c'est ودي فوا علاش كتمشيو باغ اكزومبل تما واش كتعاودوا الماكياج ولا كديروا شي غوتوش ولا شي حاجه دي فوا كتشوف ما كاينش لو بوزوان زعما غير شوف 1% كنمشيو باش كنديروا ماكياج باش كنديروا دي بوزوانات لا هذا 1% ما تهضرش ديال لي شيف باسكو سي دي سونداج اللي يمكنش تكون هضر 1% كنقولها لك انا بنت وكنعرف شنو كنقول 1% ديال البنات كيمشيو باش يعاودوا ماكياج وباش يديروا دي بوزوان نو با شيف علاش تو بارلي شيف حيت 99% كنمشيو كنديروا شي مؤامره ولا شي حاجه داكور دونك ملي تيكون معكم شي واحد في ان كافي ولا في شي بلاصه ولا في ان ريستورون كتمشيو باش تفاهموا عليه كنديروا الحميه في طواليت واش عمرك مشيتي ورجعتوا لقيتو الدري مشى لا لا حيت ديما تنخليو الطرف الثالث خازنه الطرف الثالث الوغ هذا السونداج خرج في واحد لو ماغازين دو مانجمنت امريكان اللي كيهضر على اشنو الناس كيديروا في لوغ بوز في لو بيرو حيت كاين اللي دي فوا في البيرو تيكون عنده لا بوز لا جورني كامله ما خدامش جالس كيتسمى بوز عنده نهار كامل اللي كيدخل هو بوز حتى كيخرج مع 6 الوغ سمع مزيان 6% ديال الناس في لي بوز ديالهم في البيرو اشنو كيديروا دي بيزو اونتر كوليغ كيخرجوا كيبقاو سافا لاباس النفاق الاجتماعي علاش خلي داك اش ما عمرك ما تلاقيتي مع شي واحد وكيسلم عليك ديك 6 البوسات جيت 4 نو جو لي زيفيت موا وكيورك عليك في يديه وكيجرك لعنده هو ما حاملكش لا ماشي لا بالعكس مسكين كيسلم عليك فرحان وسورتو لك عنده لا موستاش نو وكيوسك جيش عينيك صباح هذا عماد ولا لا مي سي فري جو سي با كي شي وحده تيبغي يسلم عليك تيبوسك حتى عينيك ما فهمتش واش عمرها طرات لكم هذه ما تعرفش فين وخاصك دي فوا يكون عندك واحد لي سوي كلاس اونتي باف باش تحيد ديك سورتو لا كانت عنده اون موستاش سي لو ماتان عماد وعاش كاينين اللي كيديروا اكسبري كيزقلوك اكسبري تيبوسك في لو كوتي انتر لا جو اي لا بوش يفي ان غاتي زعما لا خاصنا نديروا شي دي سيونس في المدرسه تيعلموا السلام تعلموا السلام bah 6% قال لك font des bisous avec des collègues. Moi je pense qu'il y a des boulots qui sont plus pratiques que d'autres pour les bisous. Par exemple le métier de berger entre collègues de travail entre les moutons. Alors 13% se racontent des blagues. في les pauses كتلقى ديما واحد في الخدمه هو اللي كيكون رئيس العصابه النكات اش نعاودك النكات انا كنعاودوا لي واحد النهار السبب باش حيدوا واحد اللعاب ديال الوداد اللي كان في سميتو جويعه علاش السبب ديالو نعاودوا لي شي لعابه ديال الوداد كيجلس يعاود لهم النكات في بونطوش هما رومبلاسون المدرب واقف معصب مع الماتش والناس كيضحكوا في البونطوش ما فاهميش علاش باسكو جويعه كيعاود النكات في البونطوش معروف عليه النكات ماتش كامل خدام وكيعاود النكات في البونطوش الوغ 21% كيبداو يهضروا على البروغرام ديال التلفازه داكشي اللي داز لافي ملي كيجيو الصباح كيبداو واش شفتي هادشي اللي كاين واش شفتي فوالا دونك شي واحد تيكون مقابله التلفازه الليله كامله كيجي يبدا يعاود لهم لا غدا شنو طرا 22% بارل دو لور كوبل تبداو يهضروا على لي كوب ديالهم اللي مجوج واللي مصاحب واللي مخطوب اكسيتيرا اي بوي 38% وهذا هو الشيفر لو بلوز الفي اللي طالع بزاف الوغ اتون افي اشنا هو هذا الشيفر اللي تيكون طالع في لا بوز ديال الخدمه انا عارفه شنو كيدير اشنا هو كيبقاو يهضروا على لور سورتي ماشان Pas du tout. Non. Alors 38% critiquent le patron et les collègues. هادو تيجلسوا كيجمعوا كيبداو الكريتيك واش دار واش شنو دار واش رقصني عليه واش لابسه واش حرام فوالا دونك الكريتيك ما كنتهناوش بالكريتيك فوالا سيتي مون بتي سونداج دو جور اللي لقيت في واحد الماغازين امريكان باقيين معاكم l'émission continue imadflaradio.com ولا لا باج فيسبوك ديال شادا اف ام Rendez-vous demain matin à 7h sur Shada FM.